وكي دايرين ناصر. وفي هذا الفيديو واجي نشارك معكم واحد النصيحة على حساب السلاك، وراه قرب وقيته ديال الصيد وشلا راه مهلين في سلاكهم، وكاينين الرماق اللي كيعطيو السلاك ديالهم الماكلة 4 المرات في النهار حتى 3، ومهلين في السلاك والسلاك سمان. هو ناصر الرماق الحظوظ ديال وقيته البرد كيكون زين، اما هو لا قربت وقيته الصيده خاصك تنقص ليه من الماكلة وخاصك تعطيه الخدمة تيجعف سلوقي ويبان لك تفتل. علاش؟ حيت السلوقي اللي كيكون سمينا ناصر الرماق راه كتعذبو الرنب، خصوصا في طول الطريق، وخصوصا لا كانت شي عقبه ولا كان شي وعر. باش قلنا خاصك تنقص ليه من الماكلة، هي لا كنتي غتعطيه غير مرة ولا جوج في النهار خاصك تعطيه تتشيط عليه وتعطيه ماكله زينة اللي فيها الطاقة، كيف ما هضرنا عليها فحال الشعير والزيت والبيض الروز الحوت، هادو كاملين مزيانين للسلاك. وراه كاينين السلاك اللي كيكونوا سمان وكيصيدوا ولكن راه كيتعذبوا. وهادشي اللي كاين ناصر الرماق. وقولوا لي واش الخيل ديال التبوريده هي الخيل ديال الكورس، العاود ديال الكورس كي كيكون، وقولوا لينا اش كاين في commentaire.